مع بعضياتنا. في واحد من المسجات اللي جتني دابا، وانا اصلا كنت هو المفروض اللي انا نتكلم عنه، ولكن مع الاسف حيث في الجوع وباغي نخلص اللحم نسيته. okay، السلام عليكم. بحلا الله يسعدكم. okay، عقلت شنو كنت باغي نقول، لان كنت مقيد حيث كتعرفوا دابا شوية شوية كنشرف، وقال لك دابا الترك شرف ولا بحال براهش ولا ما عرف شنو ولا ما عرف شنو كيدير. okay، 9000 اعتقد انه fine، يعني مجموعة كاين 6000 واحد كيسجل دابا اكثر. الحاجة اللي نسيت نقولها لكم، اول حاجة انا قلت لكم كاين عندنا okay، احنا ما كنديرش دعايات. خاصني نقول ما نقدرش. okay، ما كنديرش احنا الدعايات ديال no، احنا كندير شي حاجة اخرى. فالدعايه ديالنا اليوم اللي كيعرف جمعية خيرية، okay، اللي كيعرف شي جمعية خيرية، خاصها تكون جمعية خيرية، حيث عندي بزاف ديال الحوايج خاصني نتبرع بهم، نكسب حسنات على الاقل، ناخذ حسنات لشي ناس. فاللي عنده رجاء الفيديو هذا يوصل للكل، اللي عنده شي جمعية خيرية للمحتاجين، اللي محتاجين اللي هم، خليهم يتواصلوا معايا على الخاص، حيث في عندنا مجموعة باغي حاجة، يعني باغي نتبرع بها، يعني أمور دايرة روينة هنايا في الدار، فخصنا نتبرع فيهم أحسن. مثل ما كيقولوها سنة جميلة. okay، واللي كنت الحاجة الثانية اللي باغي نقولها، والله العظيم راه واعر بصح، غادي يفرحكم، وإذا ماشي غدا بعد غدا أكيد، هذا تأكيدا بس للكلام ديالي. زوينة بحلوها بمرها، كانت فنة، كانت رائعة، كان فيها أشياء زوينة وكان فيها أشياء خايبة، والحمد لله رب العالمين نهاها الله بحاجة زوينة. السنة الجديدة 2023 إن شاء الله تدخل عليكم كاملين بالصحة والسلامة، okay، والعافية ديالنا ماشي ديالكم، وكل ما تتمنوا يا رب. شكرا لكل أنا هذه كلمة من القلب والله العظيم خرج. كنشكر أنا كامل الناس، كامل المغاربة الأحرار، وطن عربي، الربع اللي في البحرين، إخواني اللي في السعودية، اللي في الإمارات، اللي في أمور وايد، أشكرهم وايد على دعمكم. ترى والله العظيم أنا بخير وأنا بصحة وسلامة ما في شيء. أتمنى لكم أنتم بعد حياة سعيدة وحياة جميلة. مثل ما قلت لكم موعدنا إن شاء الله قريب، راح أجي إن شاء الله، أحاول باللي أقدر عليه بإذن الله، بإذن الله تعالى إذا الله قدرنا، لأن تبارك الله حبايبي في طنجة ما قصروا، شكرا لهم بزاف. كاينين الأيدي السوداء والأيدي الخفية وجنود الخفاء، هذه رسالة شكر من الترك لكم، كل اللي كانوا في طنجة كنشكرهم بزاف، surtout طنجة أنا عزيزة عليا وناس عزيزين عليا، عجبتوني بزاف، خلوتوني فخور. كنشكرهم، كنشكر أهل كازا، مراكش، المغرب كامل، المغرب كامل على دعمكم ليا. حبيبكم غنبقى أخوكم وغنبقى لا نسيبكم صافي، احنا خدينا من برا، ما تعرفوا واش يمكن تضرب في راسي وناخذ الخامسة ولا السادسة ولا السابعة. على كل حال سنة سعيدة للكل، كنشكركم كاملين. موعدنا مثل ما قلت لكم إن شاء الله في أوائل ديال شهر يناير. كنوجه التحية كاملة لكل اللي موجودين، كل اللي يتابعوني. ومبروك الجولة الأولى، ولكن جولات باقية، وإذا نفسكم طويل رانا نفسي أطول منكم. وجعل الله يومي، لا دقيقة، جعل الله لا دقيقة، جعل الله يومكم قبل يومي، واللي يبغي لي شيء 10 أضعاف. تشاو. حتى هو غادي نخلي لكم اياه عندي في الصفحة تشوفوا على خاطركم، يمكن شي كلام غادي يعجبكم تخزنوه وتهزوه وتلوحوه.